بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف خلق الله وسيد المرسلين الذي تنحل به كل العقد بأمر الله. معايا سخان يونيفرسال، ده المعدل الديجيتال. طبعا برضو مغلبكم. السخان اللي مغلبكم ده قطع غيار رخيصة جدا وشغال وسهل جدا عملية الإصلاح بتاعته. وهغير معاك كاوتشة الرداخ وهوريك برضو البطارية بتركب ازاي، الشاحن بيركب ازاي ويشتغل تاني ازاي بوضع مناسب. وتقدر تركب حجرة البطارية برضو وتشتغل وتغير الشاحن وهو من غير ما تعمل حاجة تاني، كل حاجة تفضل زي ما هي. وطبعا هتعرف من الكشف بتاعي بحدد الكاوتشة بايظة ازاي عن طريق العين اللي حاططها لك على المفتاح الاسود. ركز معايا عليه. وادي هنا هنعرف الرداخ بتاعنا، الكاوتشة بتاعته اهيت. ده الرداخ بنحله 4 مسامير. طبعا في وش بره حليناه ب4 مسامير برضو، مسمارين في الجنب ده مسمارين في الجنب ده، هتشوفهم في نهاية الفيديو وانا بقفلهم. وادي الرداخ نفسه اللي هنطلع الكاوتشة بتاعته، 4 مسامير وفي مسمارين ماسكين على الصامولة اللي ماسكة في جوه الرداخ. هتشوفهم برضو معايا واحدة واحدة كده. وعندك المفتاح الاسود ده اهم حاجة تتأكد منه قبل ما تفك الكاوتش. قبل ما تفك وتقرر تغيير الكاوتش اتأكد ان الريشة بتطلع او ما بتطلعش. ما بتطلعش الريشة يبقى هتغير الكاوتش. ونحل اخر مسمار اهو، الحتة اللي ورا العمود اللي ورا ده اللي فيه الماسورة ده فيه مسمارين ماسكين في السخان. فك المسمارين ما تفكش الصامولة. شيل الصامولة زي ما هي على وضعها، فك المسمارين. حبيبي انت ما عندكش محبس هنا؟ هنطلع الكاوتشة اهيت، الكاوتشة قدامك اهي هنطلع بيها خلاص. طبعا شفنا المية بتخر عاملة ازاي لان مش مركب محبس على السخان في قفل العمومي. ادي الكاوتشة اهيت، طبعا قديمة ومتهالكة ومخرومة. طالما اتخرمت الكاوتشة خلاص من كتر الضغط بس خرمت خلاص وهببت، عملت كربون خلاص مش نافعة. طبعا احنا جايين مجهزين الكاوتشة الجديدة ونركبها. ادي كده الرداخ اهو بعد ما فكناه، لان المنظر واضح جدا اهو قدامك اهو. ادي الكاوتشة وش هنا، هات الكاوتشه الجديده يا نبيل. ليها وش وليها مجرى بتنام فيها، وهو راكب السخان من غير ما تنزل حاجة من مكانها. تخش بالكاوتشة الجديدة وتقفل ال4 مسامير. وفي مسمارين قلنا عليهم في الماسورة اللي واقفة دي بتاعت الساعة، هتشوفها برضو معايا اهي ورا اهي. هتشوفها دلوقتي وانا بربط المسامير بتاعتها. طبعا عملية التصوير بقى بإيد واحدة والشغل بإيد واحدة دي يعني صعبة جدا. ادي المسمارين اللي بقولك عليهم في الماسورة دي. ما تحلش الصامولة، حل الماسورة كلها. لو حليت الصامولة برضو الرداخ مش هيتحرك معاك، لأن الصامولة دي داخلة في قلب الرداخ. الماسورة والصامولة دي داخلة في قلبيه، هتخنقك. ما تحلش الصامولة، افتح حل الميه يا المسمارين نبيل. بس. افتح من جنبك كده. افتح المحبس. مش افتح بس. محدش يعرف المحبس انا افتكرت.
لو حليتها خلاص هيبقى في ايدك الرداخ برضه، هو ملوش لازمة يبقى في ايدك يعني، مفيش حاجة هتقع منه ولا حاجة هتتنطر ولا متخافش يعني. ده شكل الشمعة اهيت، طبعا زي ما انت شايف السخان جديد مش قديم يعني، وده موديل جديد، ده الديجيتال يونيفرسال الديجيتال، يعني عمره ما يعديش 8 سنين. ده المفتاح ده اللي بيأكد لك إن الشمعة شغالة ولا لأ، علبة الكبريت شغالة ولا لأ. وده أما الكاوتش بتشتغل تكون مغيرة جديد أو هي شغالة سليمة، الريشة دي بتفتح، طالما فتحت يبقى الكاوتش سليمة. أو بتجرب، هنقفل ونفتح تاني، بس خلاص يقوم يعني دي في السكة الإشعال الذاتي. طبعا أنا وصلت من بره كده خارجي الأطراف بتاعت الشاحن اهيت شايفينها هنا، وهفتح فتحة قدام دي كده في الوش قدام، وأدخل منها السلك وأرجع كل ده تاني مكانه، ويبقى جاهز معاك يشتغل حجارة برضه ويشتغل بالشاحن. عايز الشاحن على طول أو الشاحن باظ هتغير الشاحن بس، مالكش دعوة باللي أنا هعمله ده خالص. لو اللي أنت هتعمله ده هتعمله مرة واحدة بس، لأن الشاحن بيجي مع الجهاز بتاعه بفكرة التليفون دولت اليونيفات، وأنا بركبهم لك في قلب الأرضي واليونيفات. ماشي، هنعرف بقى الكابل الموجب اللي هو الأحمر ده موجب في السخان وفي الشاحن، الأسود الأحمر ده أرضي، الموجب أرضي، الأسود الأحمر ده اللي هو الأرضي اللي هو الثالث. أما الأحمر خالص ده في الشاحن وفي السخان ده كهرباء. يبقى خليك عارف إن الأحمر خالص هنا وهنا ده كهرباء. تمام، هنفتح فتحة الوش ونعدي منها السلك بحيث إن احنا خلاص هنقفل العلبة دي خالص ونقفلها، فتبقى جاهزة معانا تشتغل بالبطارية وجاهزة تشتغل بالشاحن، ولو باظ الشاحن نقدر نركب حجارة. يعني خلاص يعني نحل مشكلة البطارية والشاحن، نبقى سهل إن احنا نغيره في أي وقت. طب انت حليت دي ازاي؟ ركز معايا بقى، طبعا الحتة ديت انا بحط لك عين علشان تبقى عارف دي حتة مهمة، وهعيدها لك تاني برضو نفس اللقطة دي واكبرها لك شوية. دي بقى فيها مجرى، يعني تركبها غلط ما تركبش. ماشي. لو شايف الكليبس ده لازم تدخله كده ويخش معاك كده ويتلف، خلاص قفش عليها. دي ليها مجرى ما بتركبش غلط، ليها مجرى تخش فيها مستريح على راحتك، ولا بالعافية ولا بالدق ولا الكلام ده خالص، تخش على راحتها. وهي الناحية التانية في الوش اللي بيمسك المفتاح بمسمارين، وهنا برضو ده مسمارين، يبقى دي 4 مسامير و4 مسامير بتوع الرداخ ومسمارين الماسورة، 10 مسامير بالظبط هتحلهم. اقفل الوش اهوت. الشاحن الكهرباء طبعا انت ايه خلاص كده عرفت الطريقة بتاعته وعرفت المكان اللي بنخش فيه. انت عدلته؟ ما عدلتوش كده بقى، كنت عامل كده؟ على حاله. قرب لما انت قريب وقاعد لما مش بتغلطش. بص هنا كده، بص شكل الشاحن لما دخلته
خرمت له فتحة كده في علبة البطارية وعديت السلك فيه وواصل السلك تمام كده. ادي الشاحن اهو. هنبتدي بقى نقفل بوش السخان. على فكرة ده كان أحدث حاجة في اليونيفرسال نزل، وما فيش حد عنده سخان يونيفرسال يبوظ شوية يقول لا هرميه أجيب واحد جديد. والله هو الجديد برضه هيبوظ، ما فيش حد ما بيبوظ، مفيش سخان مش هيبوظ. كل السخانات لازم بتبوظ، وكاوتشة الرداغ دي معروفة إن هي بتبوظ. وضغط المية لو مش مظبوط برضه هيتعب السخان وهيتعبك. هي الماركة دي مش وحشة، غلبت الناس كتير وكده، بس هي ماركة مش وحشة وقطع غيارها متوفرة في الأسواق. طبعا دي هنا التوصيلة بتاعت الوش، الفيش بتاعت الجاك اللي هيشغل الديجيتال، هيشغل لي قراية الشاشة من بره، قراية درجة الحرارة. في بقى مسمار هنا تحت خالص، المسمار ده هو اللي بيمسك لي الوش كله. الوش بيتعلق من فوق ومن تحت في مسمار، طبعا الباشا مضيع المسمار. ماشي، بس بيبقى ماسك عامل ازاي، جامد ازاي. بعد ما تخلص بقى وتقفل الوش بتروح مدكك السلك كده ايه اهو. طبعا العلبة اتقفلت بقى، مش مفتوحة خلاص، علبة البطاريات. نركز هنا بقى البطارية، الكهربا بتاعتنا اصلا لا. وبعد لك الحتة تاني اهي بتاعت الوش دوت، اللي هو قلنا 4 مسامير، والعجلة اللي هي بتعلي المية وتوطي المية، والعجلة التانية اللي هي بتعلي الغاز وتقلل الغاز. عندك مستويين، العجلة دي فيها مستويين، مستوى للمية ومستوى للغاز. تعلي الشعلة تزود النار او تزود المية او تقللها. اول ما احط لك العين اعرف ان في هنا حاجة لازم تعملها ضرورية، يعني تبص عليها جامد. اقف اعمل ستوب وبص على الصورة. كل الفيديو الحتت المهمة هتلاقي فيها عين، اعرف ان هنا في حاجة مهمة، بص كويس، ثبت الصورة، وقف الفيديو، شوف انا بعمل ايه. تمام السخانة هنبتدي بقى نشغل. قرا معايا اهوت كده، قارب نورت معايا وجيت بقى الفرن، الفرن فتحت، هقفل وافتح تاني كده، ما عنديش اي مشاكل في السخان بتاعي. مثال خلاص كده، مش هيديله ميه مظبوط وانسى السخان. كده اللقاء في سخان جديد، ماركة جديدة أو معدل. أتمنى تكون كل الناس استفادت من السخان دوت والشكل بتاعه. وعلى فكرة يا جماعة السخان ده ماركة مش وحشة،
زي ما انتم بتظنوا يعني، او زي ما حد بيقول لكم.